اليوم غنهضروا على tendance في les éviers الكوزينة او الشرجات الكوزينة اللي ولا كلشي كيستعملوهم، حيت كيعطيو واحد الهيبة للكوزينه مع خاصيات جديدة اللي غنتعرفوا عليها دابا. التصاميم ديالهم راقية وزوينه بجميع العبارات اللي غيجيو مع ال potager ديالك، ابتداء من 45 سنتيم حتى المترو simple بواحد ال bac او لا double. كاينين sous-plomb اللي كيجيو مدرقين تحت الرخامه او اللي كيجيو فوق ال potager، والميزة الزوينة فيهم انهم مصنوعين من inox brossé اللي ما كيخليوش الزيوت والدهون يلصق فيهم، وبطبيعة الحال راه مقاومين للصدى. وفيهم اللي كيجيو des accessoires بحال distributeur de savon، porte-coton، égouttoir extensible، وفيهم حتى البلاصة ديال الفلتر ديال الماء. الالوان ديالهم مختلفة مختاره بعناية باش يكونوا homogènes مع الكوزينة ديالكم. ايوا جيو اختاروا اللي غيوالمكم. زورونا بشريحه كونية، الوفاق الكبير، اكادير، او تواصلوا معنا عبر الواتساب. مرحبا بكم.